السلام عليكم. في الخطة الاستعجالية ديال المراجعة وبالنسبة للناس اللي بغاو يعتقوا راسهم وينجحوا، دوينا على الموديول الأول ديال الباز دوني، الموديول الثاني ديال لادو، الموديول الثالث ديال HTML وجافا سكريبت. ودابا كاينين الناس اللي بغاو لو موديول ديال لاي اس بي والموبايل. بالنسبة للناس اللي بغاو ينجحوا ويجيبوا 10، زعما كنقول هادوك الموديولات الأولين كافيينهم، زائد انهم يقراو شويه لا بي او او. تقدر لا بي او او تحط، راه عندكم بلاي ليست ديال الكورات، يعني الكور غادي يلخص لكم اللي عندكم في القناه قرايتي في كليك اولا في السيت، راه حاطه لكم في السيت قرايتي في كليك.com، حاطه لكم الكور ديالي ديال البي او او. هو فيه البي او او وليفينمونسيال، خذوا الجزء الخاص بالبي او او، راه ما فيهاش زعما ماشي كثيره، غير خصصوا وقت للمراجعه. اللي بغى يزيد يراجع حتى اللايس بي والموبايل، يعني ان شاء الله هنا ما بقيناش كندويو مع الناس اللي بغى يعتق راسو وينجح، ما ان شاء الله بغى يجيب نقطه مزيانه. الا تحطوا حنايا رجعوا شوفوا الامتحان العام اللي فات. العام اللي فات راه هو مثال ديال امتحان دو سانتيز. باقي الناس اللي دايخين كيقول لك كيفاش غنكتبوا بورقه، راه بورقه وستيلو عادي جدا. واش امتحانات ما كدوزوش نتوما بورقه وستيلو؟ يعني عادي غتكتب الكود، اهم حاجه هو هذاك لو كود. الا كانوا شي مراحل راه تكتبهم وصافي. الكود واش خصو يتحفظ؟ خصو يتحفظ، ما عندنا ما نديرو، الكود خصو يتحفظ. دونك رجعوا شوفوا الامتحان العام اللي فات، راني حاطه لكم في السيت، حاطه لكم الامتحان وحاطه لكم التصحيح اللي درت ديالو. العام اللي فات صححته انا، الا وقيله واحد الجزء هو اللي ما صححتش، ما عقلتش اش من جزء ما صححتوش. وشوفوا كيفاش انه تحط فيه لاش تي ام ال جو سيبوز، حطيت فيه الباز دوني، تحط فيه لادو، وكان بورقه وستيلو. شوفوا التصحيح اللي انا اقترحت عليكم باش تكونوا واحد الفكره وما تبقاوش مخلوعين ومدهوشين. بالنسبه للموديول ديال لايس بي والموبايل، العام اللي فات ما كانوش داخلين لانهم كانوا في اطار ديك الجزء اللي تقرا بعد الحجر الصحي، دونك ما دخلش في الامتحان. ولكن نتوما هذا العام غيدخلوا لكم جميع لي موديول، ما عرفناش شنو غيتحط بصح في هذاك الموديول الحقيقي، الامتحان الحقيقي اللي غدوزو، ولكن ممكن يتحطوا. دونك الواحد اللي بغى يراجعوا، انا هنا عطيتكم واحد الشيما اللي غنختصر لكم فيه الاشياء انكم طالبين تفهموها في هذا لو موديل. بعدا اول حاجه، هاد لو موديل كتقراو فيه لايس بي عادي، يعني الويب فورم، وكتقراو فيه هذا لو لايس بي ام في سي. انا شخصيا كنقول بلا ما تراجعوا لايس بي ام في سي، محال كنت تحط تيوريك، ولكن لا اتحمل المسؤوليه. يقدروا هكا شي واحد يبغي، داك الانسان الاستاذ اللي غيبروبوزي امتحان يقترحوا، يقدر يدير لكم شي كيو سي ام فيه اسئله على لايس بي ام في سي، يقدر يعطيكم شي كود يقول لكم هذا الشيء صححوا الاخطاء اللي فيه، يقدر. ولكن الا تحط هكا ايتود دو كا، انا قلت يعني الابليكاسيون تصاوب وتكتبوا الكود ديالها بالورقه، راه ما ظنيتش غادي يحط الام في سي. غير خلي لكم على الاقل خدموا اي اس بي عادي، ولا اللي بغى يخدم بالام في سي. دونك المهم انا هنا كنشوف لاي اس بي العادي. هاد الخطاطه هذه بالنسبه لاي اس بي عادي. لاي اس بي عادي خصكم اول حاجه تبداو بها هي هذه، انكم تمشيو تعرفوا كيفاش كنديروا لاكسي او دوني. اش كنقصد بلاكسي او دوني؟ يعني نصاوب واحد الباج اي اس بي اللي حتى هي خذ هذاك الشيء اللي دوينا عليه في لادو دوت نت، فيها اجوتي موديفي سوبريمي وغوشيرشي، فيها لي بوطون دو نافيغاسيون بلي زون دو تكست عاديين، كون كنعرف نصاوبهم. هنا غنعطيكم واحد يعني المعلومه اللي غادي تبسطكم وغادي تسهل عليكم الخدمه، هي ان الكود اللي كنخدموا به بلادو نفسه كيخدم في لايس بي كله. غتهز داك التمرين اللي خدمتي فيه اجوتي موديفي سوبريمي غوشيرشي في لادو، الا درتي ليه كوبي كولي وجربتيه في اون ابليكاسيون اي اس بي عاديه، غادي يخدموا لك لي بوطون، ما كاين حتى مشكل. الحاجه اللي كاين فيها الاختلاف في لاكسي او دوني هو هذاك الكومبو بوكس. هنا كيولي كيتسمى دروب داون ليست. عندنا فيه واحد كنزيدو واحد از بوست باك، وعندنا فيه واحد سطير كنزيدو واحد الكونديسيون كنزيدوها، هي اللي كاينه. الغومبليساج نفس الطريقه. الجريد فيو يعني كتكون مسميه في الاول داتا جريد فيو، هنا غتولي سميتها الجريد فيو. الغومبليساج فيها حتى هي كيتزادها واحد السطر ديال الداتا باندين، داتا باند. صافي هادشي اللي كاين. انا هنا نعزلتها لكم الجريد فيو بوحدها، يعني ملي تعلموا تصاوبوا الخدمه في واحد لابليكاسيون اولا في واحد لاباج عاديه فيها غير لي زون دو تكست، ولا من بعد تحاولوا ديروا ليها حتى الكومبو بوكس اولا الدروب داون اللي تعلموا ليه، دوزوا في ديروا واحد المثال على الجريد فيو كيفاش نعمر فيها المعلومات ونافيشي منها المعلومات. كاينين الناس اللي غيمشيو يخدموا حتى لي زوبيراسيون، يعني هذيك الجريد فيو كيفاش شي ستار لا كليكيتي يكون عندي الموديفي ستار نسوبريميه اكسيتيرا. هادو حتى هما ممكن انهم يكونوا في الامتحان، ولكن يعني شي حاجه كي قلنا ماشي ديال الناس اللي بغاو يجيبوا 10، هذه شي حاجات اكثر حتى الواحد راجعه للاحتياط انها تقدر تحط.
كذلك دونك هادو بالنسبه لاكسي او دوني، يعني كاين تشابه كبير فاش غنكون انا راجعت مزيان لا دونيت ما غنلقاش مشكل، غنلقى هذيك المراجعه اللي درتها في لادو عاوناتني في هاد الجوج اجزاء في الموديول اي اس بي. لذلك انا نزلت لكم الفيديوهات بهذا الترتيب، يعني من المهم وحنا نازلين الحاجه اللي راجعتها غادي تعاوني في هادشي اللي من بعد، لان مثلا لاكسي او دوني الا خدمتو بلو مود كونيكتي، الا كنتي انت ضابط اس كيو ال غادي يجيك ساهل فاش تجي تخدم بالمود كونيكتي في لادو، وفاش غتجي ثاني لاي اس بي تكون ضابط لادو غيجيوك هاد جوج اجزاء بسيطه نفسها كي قلت لكم كوبي كولي كتحطو مع الموديفيكاسيون في الدروب داون ليست، وفاش تتبغي تخدم على لي زوبيراسيون في الجريد فيو. الاشياء اللي ما كانش عندنا في لادو ولكن كاينه في الاي اس بي هي مثلا لي كونترول دو فاليداسيون، هادو كيتكتبوا في لو كود اي اس بي ماشي في لو كود سي شارب، هادو الكود اي اس بي. كاين واحد العدد ديال لي كونترول دو فاليداسيون اللي مثلا تيقول لك هاد الزون هادي غادي خص يكون فيها غير 5 ديال الارقام، خاصها تكون ادريس ميل، خاص تكون يعني ضروري نكتبوا فيها شي حاجه اكسيتيرا. كاينين دي كونترول دو فاليداسيون كيتكتبوا في الاي اس بي اللي بسيطه، عطيتها لكم هنا بالبرتقالي باش نقول بان زعما ماشي شي حاجه ديفيسيل. ساعتين تقدر تعرف فيها هاد لابارتي لا تحتي على لا سورس مزيانه اللي غتجيب لك المعلومه. انا للاسف الشديد لحد الساعه القناه ديالي ما كتوفرش على الكور ديال لاي اس بي، لانه فاش بديتها هاد عامين دابا ما قريتش انا لو موديل ديال لاي اس بي، فما قدرتش انني نلقى الفرصه ونلقى وقت باش ندير لكم كورات يعني ليكم خاصين. انا كنت كان خصني نوجد الخدمه ديالي وفي نفس الوقت كندير لكم فيديوهات نحطهم في القناه، فما لقيتش الوقت. ولكن كاينين اساتذه وحدين اخرين اللي حاطين الكورات ديال هاد لو موديل هذا، تقدروا تبارطاجيوهم بيناتكم في الكومونتير باش الناس كاملين يستافدوا. كاينه واحد لابارتي ديال لي سيسيون الكوكي، هادو من اسهل ما يكون سورتو السيسيون كيفاش كديكلاري وكيفاش تخدم بها تعمرها ولا تطلق اكسيتيرا. يعني غير حاولوا تبارطاجيو بيناتكم يعني شي فيديو بسيط ملخص لهاد لابارتي. الا ما لقيتوش عطيوها لي في الكومونتير ونقلب لكم عليه ونعطيكم لو ليان ديال شي واحد اللي انايا يعني اثق في الشرح ديالو عجبني الريزومي اللي دار. واخر حاجه اللي ننصحكم انكم تعرفوها هما لي ويب سيرفيس. الويب سيرفيس راه بسيطه جدا، هما تيقولوا كيفاش تكرييها ومن بعد في وسطها كنديروا واحد الميثود اللي كنسبقوا لها غير ميثود ويب ولا ويب ميثود، الفوق واحد الحل انوتاسيون كتخدمها بالكود ديالها شكل عادي. يعني الا خدامه على شي داتا سيت ولا هذا راه خدامه بحال خدام في لادو في الكود الوسطاني، غير عندها واحد الطريقه ديال التعامل كيفاش كنعيطوا على هذاك الويب سيرفيس باش نخدموا لي ميثود اللي كاينين فيه. هادو هما يعني الاجزاء اللي بانوا لي مهمين خصكم تركزوا عليهم في لو موديول ديال لاي اس بي دوت نت. الا بقى لكم الوقت انكم تراجعوه، المهم راجعوه في الترتيب اللي عطيتكم. نتمنى ان شاء الله انه يكون امتحان موفق للجميع.